صباح الخير عليكم، يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن صحة واحسن حال. عايزاكم تروحوا كده تفتحوا التلاجة وتخرجوا اي خضار عندكم في التلاجة، ولو عندكم شوية لحمة متعصجة خرجوهم، عشان هنعمل طاجن تورلي بالخضار واللحمة المفرومة. ما حصلش، سهل جدا وبسيط وبجد طعمه حلو جدا، ما بياخدش وقت خالص في عمايله، مع شوية رز بالشعرية وشوية بتنجان مخلل، وكده الغدا بقى جاهز في نص ساعة وكمان اقل. بس قبل ما ابدا معاكم فيديو النهارده، لو انتوا اول مره تشوفوني انا فاتن عوض، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نعمل الوصفه. زي ما قلت لكم، لو عندكم اي شويه لحمه متعصجين في الفريزر مش عارفين تعملوا بيهم ايه، خرجوهم للوصفه دي. هحتاج عندي هنا لحمه متعصجه، عندي كمان بسله نص كوبايه، جزر مكعبات، بصله مفرومه صغير، بطاطس مكعبات، وكمان كوسه، كوبايتين كبار من عصير الطماطم، وعندي مزيج من التوابل عباره عن توم مفروم، مرقه، كزبره ناشفه وفلفل اسود وملح، وكمان بهارات لحمه. هي دي كل التوابل اللي محتاجينها للوصفه دي. انا عصاج اللحمه كنت عاملاه معاكم قبل كده في فيديو عصاج اللحمه الاقتصادي، هسيب لكم لينك الفيديو تحت في صندوق الوصف. كنت عاملاه باكتر من طريقه، ومنهم العصاج اللي بالبسله والجزر اللي هنستخدمه النهارده مع بعض في الوصفه دي. هي دي كل المقادير، تقدروا طبعا تزودوا اي خضار تاني انتوا حابينه مع الحاجات دي، بس احنا اكتفينا بالمقدار ده. ميكس كده، تشكيله حلوه من الخضار هتديني الطعم والطاجن التحفه اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو. هبدأ أول حاجة، هنجيب طاسة وهنزل فيها بمعلقتين كبار من الزيت أو السمنة، يسخنوا كويس جدا. هنزل عليهم ببصلاية متوسطة مفرومة ناعم بالشكل ده. أنا مش مزودة البصل عشان عصاج اللحمة فيه متضاف ليه كده كده بصل، فهقلب البصلاية لحد أما تتشوح ويدوب تاخد اللون بس الشفاف، مش عايزاها تحمر ولا تاخد لون ولا أي حاجة. بعد كده هنزل عليها بعصاج اللحمة بتاعنا الجاهز. لو عندكم لحمة مفرومة يبقى هنعصجها من البداية عادي خالص بنفس الطريقة العادية، ونكمل باقي الخطوات زي ما هنعمل مع بعض. مجرد ما اللحمة اتشوحت واخدت تشويحة كده على النار، هنزل بعد كده بكل الخضار مرة واحدة. الجزر المكعبات، ده جزراية كبيرة مكعبات، وحبة كبيرة كمان من البطاطس المكعبات، نص كوباية من البسلة سواء الفروزن أو الفريش الموجود عندكم، وكمان 3 حبات كبار من الكوسة المتقطعة شرايح. وهبدأ بعد كده هضيف كل التوابل اللي احنا استخدمناها، الثوم والمرقة والكزبرة والملح والفلفل وبهارات اللحمة، نص معلقة من كل حاجة من التوابل. نزلت بكل حاجة على بعض وهفضل هقلبهم. عايزة الخضار يتغلف باللحمة المفرومة كويس جدا، وفي نفس الوقت أشم ريحة الثوم بعد ما تشوح مع كمان التوابل. بعد ما خلاص وصلنا للمرحلة دي وتغلفوا كويس جدا واخدوا التشويحة، هنزل عليهم بعد كده بكوبايتين من عصير الطماطم، وممكن تزودوا كمان معلقة كبيرة من صلصة الطماطم لو الطماطم بتاعتكم لونها مش أحمر كفاية. وهنزل بكوبايتين كبار من المية المغلية. يبقى أنا عندي كمية السوائل كوبايتين من عصير الطماطم وكوبايتين من المية المغلية، وهقلبهم مع بعض كويس جدا على بالشكل ده. هضيفهم على النار لمدة 5 دقايق بس. انا عايزة الطاجن ده يغلي او كل الخضار ده يغلي مع بعض لمدة 5 دقايق قبل ما اضيفه في الطاجن، مش اكتر من كده، لان انا مش هسويه تسوية كاملة، انا عايزاه يكمل التسوية ويتسبك وياخد كل الطعم بتاعه والنكهة في الفرن. هنجيب طاجن طبعا يكفي كمية الخضار اللي احنا عاملينها، او ممكن صينية عادية او طاجن بايركس على حسب المتوفر عندكم. بس الطواجن الفخار بتدي طعم حلو وتسبيكة حلوة جدا للأكل. هنزل بطاجن التورلي بتاعنا وكل كمية الخضار بتاعتنا في الطاجن عشان ندخلهم الفرن. لو انتوا حابين مش حابين تعملوا خطوة الفرن، تقدروا تسووا تسوية كاملة من فوق على النار وتعملوه خضار عادي جدا كده جنب الأكل. بس في الطاجن زي ما قلت لكم بيدي الطعم مختلف والنكهة والتسبيكة الحلوة بتاعة الطاجن. هنزل بكل كمية الخضار بالشكل ده. وبعد كده انا عندي الفرن متسخن، هدخل الطاجن ده على الشبكة لحد اما يستوي وياخد اللون الاحمر الحلو من على الوش. هياخد معاكم تقريبا نص ساعة او ساعة الا ربع بالكتير وهيكون استوى. في الوقت ده بتجهزوا شوية رز بالشعرية او رز حبة وحبة، وشوية بتنجان مخلل وطبق سلطة، وفي نص ساعة هيكون الغدا بتاعكم جاهز.
تعالوا نخرج طاجن التورلي بتاعنا ونشوفه عامل ازاي. متهيألي مفيش اسهل من كده وصفة، في نص ساعة كنتوا عاملين الغدا. طاجن تورلي بشوية لحمة مفرومة بكمية قليلة جدا هتكفي عيلة كاملة، مع شوية الرز بالشعرية، وبجد بجد طعمه خطير. مهما وصف لكم الخضار شارب من بعض مع اللحمة والصوص بتاعه، بجد لازم لازم تجربوها. اتمنى الفيديو النهارده يكون عجبكم وتجربوا الوصفة، واستنوني ان شاء الله في وصفات كتير وفيديوهات جاية. كالعادة كنت معاكم فاتن عوض، السلام عليكم.